تمام، وانتي؟ الحمد لله منيحة. شو اخبارك؟ منيحة، وانت؟ بعد زمان. بعد زمان مثل ما قلت. زمان عنك، زمان عنك، زمان زمان. زمان زمان. شو وين غايبة؟ هون عايشة، غايبة شوي. لساتك بباريس؟ شو؟ لساتك بباريس؟ لا، رجعت اليوم. ليش رجعتي؟ ارجع؟ لا خلص بكفي. ايه ليلى، شو بدي اسألك؟ تفضل. اللهم صل على النبي، بنطلونك اللي كنتي لابستيه بدي منه. خلينا ما نحكي على موضوع. ليش ما نحكي؟ ما انت نشري فيديو جايب 500,000، ليش ما نحكي؟ 500,000 شافوه، وقفت علي؟ غلطة مني. أنو غلطة؟ يخرب هذا بنطلون هاد؟ أنا أول مرة بشوف كلسون فوق البنطلون. لك لك انتم فهمتوا موضوع غلط. اشرحي لنا، اشرحي لنا. البنطلون خصر صاير شورت البنطلون، الكلسون شلون طالع فوق البنطلون؟ لا الموديل هيك، الموديل بيجي لهون لفوق، بتسكر لفوق على الخصر وهيك يعني بس. يعني طيب شلون صاير الكلسون لهون؟ هذا مو لك والله هذا مو كلسون، هذا موديل هيك، موديل البنطلون، بنطلون يعني عادي جدا. okay يعني هذا بنطلون، انت لابسه تحت البنطلون شيء؟ لا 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 لا، وقف وقف، لا وقف، رح الله لا يوفقك يا ليلى. وليه؟ انت فلتي؟ لا لك قصدي مو هيك. هلا شفت البنطلون؟ ايه؟ هي شغله بتربط هيدي مع بنطلون، يعني لزقه. عرفت؟ يعني هي كمان بنطلون، مو شيء تاني. وشو هالموديل هذا الخرا؟ مو حلو؟ خرا خرا. انا بتعرف ما اشوفك بالشارع؟ شو؟ بتعرف ما اشوفك بالشارع؟ لا ما طلعت هيك بالشارع. لا طلعتي بالشارع. لا. لا بلا. لا. عاد عم تمشي لي وبتهزي لي. لا رحت على المطعم. إيه، المطعم شو في كلاب، ما في بني ادمين؟ ايه بس مو اي اللي بيحكوا عليها. اجدبي، ايه اجدبي. والله ما عندي، أو والله ما عندي، ما عندي هيك شغلات. شفتك بالسيارة مع شباب.